عليكم. معكم مول نضاضر. المهم الجمهور ديالي اللي كيعرفني، peace ليكم. واليوم كما كنقول انني جيت من الرياضه، l'entraînement اللي كندير musculation. المهم مركز الجسد باش بنادم يعرف. حنا يلاه جينا ترينينا اليوم ال dorsaux. المهم كنوصي اي واحد انه يتريني، تريني وزيد تريني. خاصك تكسب الصحة مع الناس و l'entraînement هي الاساس. كسب الصحة مع الناس و l'entraînement هي الناس الاساس. وهضر هضر في روحك، ما تبقاش تدوي في عباد الله، لان الهضرة في بنادم والنميمة ما والو. تريني. المهم غنديرو شوية musculation بال traction. راه عندي الجهد، ولكن قد ندير لك بحال هادي طلعه ابي. المهم هادشي خاصك مديروش في la salle باش ما يحضيوكش. خمسة وخميس على العديان، العديان على عيني العديان. المهم 3 دقائق وصلت خونا بلا ما تهضر، شحال 2 دقائق وهاديك. المهم في الاخر تريني اخونا وكسب الصحة، وما كاين sport ورياضة. حيد علينا الخماسيات والحضيات في الدرب، داكشي راه ما واكلش. كون في شكل تريني وكسب الصحة، راه عندنا l'entraînement صافي فقط. المهم تريني، وال message اللي نوصل لك هو انك تريني وتكسب الصحة. تريني وزيد تريني، l'entraînement هي نوصيو عليها. معاكم الناظر، ديما معاكم الناظر. ويلا خويا peace لك وكاع العشيان، الله يعاون بسلامه، الله يعاون. المهم بغيت نوصل قبل من نودعك انك تعاود، حاول انك تريني وتهلا في راسك مزيان ب l'entraînement والماكله. حاول تبعد شوية على شي حاجة لانها كتعلق اللي غتأذيك في ذاتك، فهمتيني؟ يلا الله يعاون اخونا. سالينا سالينا صافي، ما بقاوش دوا معايا والله. سالينا سالينا سالينا، حيت الوقت هو اول حاجة. نقد نحط لك ال message على الوقت، le temps هو كلشي. تهلا في راسك واعتني بنفسك بزاف، تريني وقرا مزيان، واي حاجة زوينة ديرها. شي حاجة خايبة ما عندناش معاها، عندنا مع l'entraînement. سالينا وراك اخونا وصافي.